بسكويت أوريو ليس حلالاً. نشر رئيس المنظمة الجزائرية لحماية المستهلك مصطفى زبدي منشوراً حول بسكويت أوريو الذي أثار الجدل، وكتب رئيس المنظمة عبر حسابه على فيسبوك أنه وبعد الضجة الإعلامية حول بسكويت أوريو المنتجة من طرف الشركة العالمية مونديلز، أكدت الشركة المنتجة لبسكويت أوريو أنها لا تأخذ بعين الاعتبار علامة حلال في منتجاتها. وأضاف مصطفى زبدي أن جمعية حماية المستهلك لولاية سطيف اتصلت بالشركة الأم في فرنسا، حيث أكدت ذات الشركة عبر رسالة إلكترونية إيميل بأن الشركة المصنعة للعديد من أنواع البسكويت والشوكولاتة لا تأخذ بعين الاعتبار علامة حلال في منتجاتها. كان رئيس المنظمة قبل أيام أكد أن بسكويت أوريو المستورد ليس حلالا عبر حسابه على فيسبوك، كما أكد المعلومة موضحة في موقعهم الرسمي. ومن جهة أخرى تأسف رئيس منظمة حماية المستهلك بالقول: جماعة الكابا لا يتحرون الأمر فيه مثله مثل منتوجات أخرى.